كيفكن؟ اليوم رجعتلكن بفيديو جديد من قناتي إسراء Gamer. اليوم حنلعب لعبة PK XD. اليوم طبعا زي ما شفتوا بالعنوان رح اورجيكم باقات جديدة اللي نزلت. طبعا هدول الباقات كثير كثير رخيصة والكل بيقدر يشتريها. فبس طبعا قبل ما نبلش هذا الفيديو ما تنسوا انكم تشتركوا بالقناة مع كثير كثير لايكات الفيديو، كمان تنسوا انكم تعملوا follow على الانستغرام تبعي، وكمان انكم تشتركوا بقناتي إسراء Vlogs عشان guys روحوا تشاهدوا الفيديو الجديد. ايوه طبعا نزلت فيديو جديد بقناتي إسراء Vlogs، روحوا شاهدوه. زائد ترقبوا فيديو جديد قريبا. لو عندكم افكار اكتبوا لي اياها guys. ف yep اكتبوا لي ارائكم وكل شيء بالتعليقات، مهم تنوروا التعليقات guys. وبس هلا طبعا خلينا نبلش. طبعا PK XD نزلت بهذا التحديث تبع السنة القمرية يعني هيك باقات جديدة اللي هي يعني قديمة، يعني اللي هي already موجودة باللعبة. ف PK XD حبوا انهم guys يرجعوا هدول الباقات، يعني عشان يعني هذا يعني مناسبة التحديث الجديد تبع السنة القمرية. فقرروا انهم guys يعني يعملوا لنا هيك انه كأنه تخفيض او اشي زي هيك، يعني رجعوا لنا الباقات القديمة بثمن كثير رخيص. وهي طبعا هي الباقات، شوفوا wow في 3 باقات يا جماعة، 3 باقات. okay عندنا اول شي ليكو فيها 30% تخفيض 30%، وهاي 53%. شوفوا wow. okay فخلينا نشوف هاي اول بدلة. wow كثير رخيص. طبعا هاي الكرة هي كانت يا جماعة اعتقد بفلوس حقيقية، او كانت بجواهر، او كانت بجواهر، كانت كثير كثير غالية. هلا صارت بس ب25 coins. okay رح احصل عليها. واجت كمان الباقي او البدلة الجديدة، هي ما انها جديدة بس هي البدلة القديمة تبع النمدة. yep طبعا هي البدلة تبع النمدة. oh my God، نمدة armor 2-0. wow طبعا هالبدلة يعني عملوا تخفيض 10%، لساتها بفلوس حقيقية بس كمان رخيصة. لو بدكم اعمل عنها سحب وصلوني ل160,000 مشترك ورح اعمل عنها سحب، وبتقدروا تكونوا انتم الفائزين، رح يكون كثير فائزين. فاشتركوا بقناتي عشان نوصل يعني قبل نهاية هذا الشهر. لو وصلنا قبل ل160,000 مشترك قبل نهاية هالشهر، ولو وصلنا 20,000 مشترك قناتي إسراء Vlogs رح أعملكم سحب وكثير أشخاص فائزة. حعمل تقريبا 10، مو 10، أكثر، يعني قصدي 100، يعني 100 شخص رح أعطيه هيك كود، يعني لما بتدخلوه بتقدروا تشتروا اللي بدكم باللعبة، يعني هيك ثمن محدد باللعبة. بس المهم ليكوا هلا الباقي اللي بعدها. طبعا هاي ب90 جوهرة بتقدروا تحصلوا على كثير آثار. شوفوا اللي بتقدر تساعدنا بالباركورات، كثير أشياء. oh my God قاعدة بضيع جواهري. طبعا هلا أنا بحساب أختي دانا، دانا Gamer. هاي إسراء رح تفلسيني. oh my God. المهم فهلا طبعا يا جماعة في كثير باقات لكو، هاي كمان بتعطيك كثير كثير تبع الآثات لكو نادرة، 4 قطع من هاي، 6 قطع من هاي، يعني wow كثير رخيص. وهي آخر باقي اللي 60، اوه 60% تخفيض 60%. اوه بتذكر هالباقي كانت بجواهر، كانت كثير غالية. wow هلا لو اشتريتوها guys ليكو كم رح تحصلوا؟ رح تحصلوا على 4 تبع هدول، ورح تحصلوا على ملابس بتجنن. wow رح اشتري. انا اعتقد انه already عندي هدول، ماني متأكدة بس رح اشتريه. wow طبعا الامر كثير حلو، فلحقوا guys وروحوا ادخلوا هلا على اللعبة وحدثوا اللعبة. و guys اشتروا هذه الاشياء الجديدة بتجنن بتجنن بتجنن، تخفيض بجنن روعة عن جد كثير كثير wow. وبس طبعا هيك رح اخلص هذا الفيديو. اوه البنت بتحول ل Wednesday، انا رح اتحول ل Enid. وبس طبعا guys بحبكم كثير كثير كثير، و bye.